عارف الإحساس اللي بيجيلك لما تكون ماشي في ضباب وفجأة تلمح خيال حد انت عارفه كويس بس ملامحه متغيرة؟ أهو ده بالظبط حالك يا برج العذراء مع دخول نبتون لبرج الحمل في 26 يناير واللي هيقعد فيه ل 13 سنة لحد 2039. إحنا مش بنتكلم عن مجرد كوكب بيتحرك، إحنا بنتكلم عن غسيل ومكوى لأعمق حتة في حياتك، البيت الثامن، بيت الفلوس المشتركة. خليني أقولك إن اللعب دلوقتي بقى في منطقة الأسرار، الفلوس المتشالة والحاجات اللي بنخاف نقولها حتى لنفسنا في المراية. نبتون في الحمل عندك جاي يفتح ملفات القوة والضعف ويسألك سؤال واحد بيلف ويدور حواليه: انت حاطط نفسك فين؟ هل انت لسه قبلان تكون عكاز لحد مش مقدرك؟ ولا قبلان إن حد يكون عكازك لدرجة إنك مش عارف تقف على رجلك لوحدك؟ الفترة دي هتكشف لك بالظبط الأماكن اللي كنت فيها اعتمادي زيادة عن اللزوم، أو الأماكن اللي سمحت فيها الناس يستهلكوك نفسياً ومادياً لمجرد إنك مكسوف تقول لأ. وهنا بقى نبتون مش جاي يربط عليك، جاي يحطك قدام الحقيقة من غير فلتر. ممكن تكتشف إن في علاقات كانت متغلفة بالحب أو الواجب، لكنها في العمق كانت تبادل قوة مش متوازن، حد دايماً بياخد وحد دايماً بيدفع، مادياً أو معنوياً أو حتى طاقة. نبتون في الحمل بيطلب منك شجاعة من نوع مختلف، شجاعة إنك تعترف إنك اتعودت على دور الضحية أحياناً أو على دور المنقذ أحياناً تانية، وإن الاتنين فيهم هروب من المواجهة الحقيقية مع نفسك. هتحس إنك مضغوط من فكرة السيطرة، الديون، الالتزامات التقيلة، أو أسرار مدفونة كنت مأجل فتحها. بس المواجهة هنا مش اختيار، دي خطوة ضرورية عشان تسترد قوتك. والدرس الكبير إن القوة مش إنك تشيل أكتر ولا إنك تستحمل لحد ما تتكسر، لكن إنك تعرف إمتى تقف وإمتى تحط حدود وإمتى تقول ده مش دوري. الفترة دي ممكن توجع، بس وجعها شفا، ولو خرجت منها صح هتطلع شخص أقوى، ومش سهل حد يلعب على إحساسه أو جيبه أو ضميره تاني. خد بالك برضو، نبتون ده فنان في إنه يخلي الأمور عايمة وجميلة بس مش واضحة، وده الخطر الحقيقي على محفظتك. البيت الثامن هو بيت الفلوس المشتركة، يعني ورث، ضرائب، ديون، أو حتى حسابك البنكي المشترك مع شريك حياتك أو شغلك. نبتون هنا ممكن يعمل حالة توهان مالي، تلاقي الفلوس بتتسرب من إيدك وإنت مش عارف راحت فين، أو تكتشف إن في ديون مستخبية أو وعود مالية كانت مجرد سراب. عشان كده نصيحتي ليك بجد، امسك الدفاتر كويس، ما تمضيش على بياض، وما تخليش حد يثبتك بكلمتين حلوين وهو بياخد منك قرش. احمي فلوسك كأنك بتحمي روحك، لأن نبتون بيحب السيولة لدرجة إنها ممكن تسيح منك خالص لو ما كنتش صاحي. بس عارف إيه أجمل حاجة في المرحلة دي؟ إنك هتبقى رادار بشري. نبتون في الحمل هيديك حاسة سادسة تخوف، حدسي بيبص ورا الستارة ويشوف الألوان الحقيقية للناس. هتعرف مين اللي بيضحك في وشك وهو شايل منك، ومين اللي بيحبك بجد بس مش عارف يعبر. الأسرار هتبدأ تطلع للسطح زي الفقاعات، والجانب الضلمة من الحياة مش هيخوفك زي زمان، بالعكس هتحس إنك فاهم وبقيت خبير فيه. بس المهم هنا إنك لما تحس بحاجة ما تكدبش نفسك. لو قلبك قبضك من سكة، اخلع فوراً وما تستماش لما تقع في الحفرة. وعلى سيرة الحفر، نبتون هيخليك تقرب أكتر من مواضيع الصحة النفسية بشكل عمرك ما جربته قبل كده. مش بس هتبدأ تفهم وجع الناس، ده انت هتحسه جواك، وهتلاقي نفسك تلقائياً بقيت مستمع شاطر، وكأن عندك حكمة طالعة من التجربة مش من الكلام. اللي حواليك ممكن يبدأوا يفضفضوا ليك من غير ما تقصد، لأن طاقتك بقت مريحة، فاهمة، ومش بتحكم. جروحك القديمة اللي كنت بتحاول تداريها أو تحط عليها مسكنات مؤقتة، نبتون جاي يفتحها مش عشان يوجعك، لكن عشان ينضفها
تنظفها من جوه. ده وقت التشافي الحقيقي، مش الشفاء السريع اللي بنضحك بيه على نفسنا، لكن الشفاء المواجهة. وقت إنك تبص لمشاعرك السلبية في عينها بدل ما تمثل إن كل حاجة تمام. لو زعلان ازعل بصدق، لو خايف اعترف بخوفك، لو متلخبط سيب لنفسك مساحة تقول أنا مش فاهم. نبتون هنا بيقولك إن الكبت مش قوة، وإن التجاهل مش نضج، وإن التماسك الزيادة عن اللزوم أحياناً بيبقى قناع. الهروب للفانتازيا أو العادات الغلط أو حتى الإدمان بأي شكل من أشكاله، شخص أو فكرة أو شغل أو أكل أو سوشيال ميديا، هو أكبر فخ ممكن تقع فيه دلوقتي. كل حاجة بتهربك من الإحساس الحقيقي هتزود الضباب مش هتقلله. المواجهة هنا مش سهلة، بس هي المفتاح. لما تواجه الحقيقة وجها لوجه حتى وهي موجعة، هتبدأ تشوف نور صغير في آخر النفق، ومع الوقت الضباب هيخف، وهتكتشف إن أكتر حاجة محتاجها مش إنك تبقى قوي طول الوقت، لكن إنك تبقى صادق مع نفسك لأقصى درجة، ومن الصدق ده هتطلع حر. وفي العلاقات العميقة أو في منطقة الحميمية، نبتون بيطلب منك التمييز. بلاش ترمي قلبك لأي حد لمجرد إنك محتاج تحس بالدفى. في فرق كبير بين الحب الحقيقي وبين إننا نقدس حد ونعمل له بطل في خيالنا وهو في الحقيقة شخص عادي جدا أو حتى مؤذي. نبتون بيخلينا نشوف الناس أحلى ما هم عليه، وده ممكن يخليك تقع في علاقات توهان. اتعلم تختار مين اللي يستحق يدخل مساحتك الخاصة ومين اللي يستحق ثقتك. الثقة دلوقتي لازم تكون عملة غالية، ما تصرفهاش غير للناس اللي أثبتوا فعلا إنهم يستعلوا. الحلو بقى إن زحل موجود في نفس المنطقة دي لحد 2028، وزحل ده هو الفرامل اللي هتحميك من شطحات نبتون. زحل هيساعدك تبني حدود، وهيخليك تتعامل مع الديون الكارمي أو جروح الأجداد بشكل عملي. لو نبتون هو الحلم، فزحل هو اللي هيعلمك إزاي تحقق الحلم ده على أرض صلبة. استغل الطاقة دي في إنك تعمل الشادو وورك أو شغل الظل. نظف اللي جوه عشان اللي بره ينور. خليك فاكر إنك مش محتاج تكون مثالي عشان تتحب، انت محتاج بس تكون حقيقي. وفي النهاية افتكر إن المرحلة دي هي مرحلة الكيمياء العاطفية بجد. انت حرفياً بتحول الرصاص لذهب. كل وجع هتحسه وكل حقيقة مرة هتواجهها هي درجة جديدة في سلم وعيك، خطوة بتطلعك من نسخة قديمة منك لنسخة أنضج وأقوى. مفيش وجع ضايع، ومفيش مواجهة ملهاش مقابل، حتى لو المقابل لسه مش واضح دلوقتي. احمي فلوسك كويس، راجع حساباتك، وخليك واعي بمين بيدخل طاقته في حياتك ومين بيستنزفك. صدق حدسك، لأنه في الفترة دي عالي جدا ومش بيكذب. وما تخافش من الضلمة، لأنك انت اللي معاك الكشاف. انت مش تايه، انت بتتعلم تمشي في أماكن عمرك ما دخلتها قبل كده، وده لوحده قوة. نبتون في الحمل بيقولك إن القوة مش إنك تسيطر على كل حاجة ولا تمسك كل الخيوط بإيدك. القوة الحقيقية في إنك تكون صريح مع نفسك لأقصى درجة، وتعرف إمتى تسيب من غير إحساس بالذنب، وإمتى تمسك من غير خوف. إنك تختار نفسك مش أنانية، ده وعي. خليك واثق إن بعد الضباب ده في شمس قوية جدا هتطلع، شمس هتنور لك طريقك وتفك عقد كتير كانت باينة معقدة، وهتلاقي نفسك شخص مختلف تماما، شخص عارف قيمته، فاهم حدوده، ومحمي بوعيه، ومش أي ريح تقدر تهزه. وما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك باقي القراءات أول بأول. سيب لي كمان تعليق، قولي تاريخ ميلادك كام؟ سلام.